مرحبا بكم خوتنا العزاز مع مهدي immobilier في فيديو جديد وعقار جديد. اليوم من برج البحري العاصمة نقدم لكم شقة F4 105 mètres carrés، 105 متر مربع، بعقد ملكية ودفتر عقاري. هاد الدار تاع اليوم جاية في bâti chèque au septième étage، جاية في الطابق السابع، endroit معروف على كل حال. هنا رانا في Alger Plage، عندك راك واحد 5 minutes على la ville تاع برج البحري. خوتنا العزاز، ان شاء الله تعجبكم l'appartement تاع اليوم. خلونا un commentaire على l'appartement وعلى le prix اللي حنحطوهم لكم في la fin تاع la vidéo. كيما راكم تشوفوا، هاد الدار مولاها راهو يعاود فيها complètement، او ي rénover فيها من دارها وجديد، خدمها ب des matériaux روعه ما شاء الله. mais bon، دوك نبدا لكم الشرح تاع l'appartement من برا وندخل للداخل، تبعوا معنا. بسم الله، نروحو نشوفوا le bloc تاعنا برا. كما راكم تشوفوا هنا في هذا ال bloc عندك quatre voisins، عندك اربعة جيران، عندك deux appartements هنايا و deux appartements من لهيه. كما راكم تشوفوا un endroit propre، sécurisé. هاي ليك، حبيت نفهمكم حاجة على l'ascenseur برك. حنا رانا في ال septième étage، هاي ليك l'ascenseur. ال bloc اللي ملهيه راهم داروا له l'ascenseur، هذا ال bloc ان شاء الله عن قريب حيديروا له l'ascenseur. تبعوا معنا، دوكا نروحو نبداو les détails تاع l'appartement من الداخل. هاوليك مولاها هاوي rénover في هاد الدار كيما راكم تشوفوا. بقاو هنا غير les portes، عندك la porte d'entrée و les portes تاع الدار، هذا واش بقى، او حيزيد يركبهم ويصبغهم en blanc. عندنا كي جيت تدخل l'appartement تاعك عندك un salon de 24 mètres carrés، عندك la cuisine تاعك فيها واحد 12 حتى 13 mètres carrés، عندك une chambre تاع les parents، هذه الاولانية، ولا حنا كيما حنا نقولوا les trois chambres، parce que كل واحد كيفاش يحب يدير les chambres تاعو تاع les parents. انا خيرتها على اساس عندها une vue ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا عندنا هذه la grande chambre 14 mètres carrés، وعندك deux chambres الاخرين اللي فيهم 12 12 mètres carrés، وعندك sanitaire وحده وعندك salle de bain وحده en plus. هاد الدار مولاها rénova ها من A ل Z كيما راكم تشوفوا، كلش عاود فيها كلش. شوف، خدم لها ال plafond، خدم لها la dalle de sol، خدم لها كلش، كلش عاودوا فيها. تبعوا معنا دوك نعطيكم كاع les détails. juste عندك تدخل l'appartement تاعك، عندك على la droite le salon تاعك، هاوليك le salon تاعنا ما شاء الله روعه. شوف جاي متسع، هذا فيه واحد les environs de 24 mètres carrés، 24 متر مربع. شوف خدموا ب les spots، خدموا حاجة شابه، la dalle de sol ما شاء الله. عندك دوك تزيد يركب les prises روعه. même هنايا ركب له les portes-fenêtres تاعو ب les rideaux كاع جدد، كلش جديد. les portes en aluminium هامليك، les fenêtres plutôt en aluminium. عندك la chaudière ديالك، هاك la vue ما شاء الله. هنا فاش الحاجة الشابة اللي au septième étage ما عندكش ال vis-à-vis، عندك les places de stationnement تحت garer كيما حبيت. هاد l'appartement راهي juste مخصوصة l'ascenseur، باذن الله ان شاء الله عن قريب حيزيدو يديروا l'ascenseur. عاملك les portes دوك يزيد يكمل يركبهم les portes-fenêtres، الماء الغاز l'électricité disponible. تبعوا معنا تاني كنزيد نشوفوا. كيما قلت لكم هنايا راهي باقية la porte لهنايا، يزيد يركبها ويزيد يصبغها en blanc. هنا المرافق كلش كاين، عندك CEM، lycée، primaire، عندك الحوانت juste راهم تحتك لهنايا في le bloc، كلش قدامك. عندك la ville تاع برج البحري راهي juste على 5 minutes à pied، 5 minutes راهي تقابلك. Un endroit ما شاء الله على le prix اللي عطاهو لي مول l'appartement، c'est vraiment حاجة غير معقولة، vrai في المعقول. دوكا نزيدو نروحو نشوفو la première chambre تاعنا اللي فيها 14 mètres carrés. هاي عندها les portes تاعها en aluminium كيما شفتو. هادي la chambre ما دارلهاش ال faux plafond، mais la dalle de sol خدمها لها، راهم مخصوصين غير les prises. فاش حاجة شابه، هاك la vue، هاك البحر juste قدامك، هاك راه واحد 15 minutes راك تبحر روعه. بلاصة شابه بزاف، calme. لا لا، ما شاء الله. نروح نزيدو نشوفو la suite تاع l'appartement. دوكا نروحو نشوفو الحاجة l'essentiel، la cuisine. هاكم la cuisine تاعنا، كيما شفتوا la chaudière راهي placée من ال côté اللي من هيك، الغاز هاوليك راهو placé les tuyaux تاعو. هاي cuisine واسعة وضاويه، ما شاء الله. عندك لهنا راهم مخصوصين juste les éléments، تزيد تركب les éléments الفوق وتزيد تركب les éléments تحت. la plaque راهو عندك و l'évier راهو عندك لهنايا تاع la cuisine، روعه. هاليك من الحاجة اللي عجبتني هنايا c'est la fenêtre هادي اللي دارها هنايا، ما شاء الله. معناتها هنايا الضوء كاع ما تحقوش، الشمس حتكون lumière من الصباح للعشيه. لا لا، une cuisine روعه. تزيد تحط la table تاعك لهنايا، une petite table هنا في le coin، شابه بزاف. هاوليك تاكل وعندك une vue روعه. مع هذيك la cuisine تاعنا هادي خدمها بال faux plafond BA13. دوكا نروحو نزيدو نشوفو le couloir تاعنا. هاوليك le couloir ديالنا، هاوليك ما شاء الله. خوتنا بلا ما ننسى، اللي عنده عقار ولا appartement ولا فيلا ويبيع فيها يبعث لنا في الفايبر ولا في الواتساب ومرحبا به، باش ما ننساش. هاوليك هنا un coin هنا اللي وين تقدر تحط الشوفاج تاعك. هاي ليك ال sanitaire راهو juste au fond. هاي ليك la salle de bain ديالك. هنا عندك la salle de bain حتليفرا هكا، عندك une fenêtre pour l'aération. هنايا حتكون une douche à l'italienne، انت اللي ديرها، هو حيليفريها لك هكا l'appartement. تزيد دير l'évier تاعك، ال miroir، وتكون حاجة ما شاء الله. بقاو غير des petits trucs برك عفايس صغار حتقدر تزيد ديرهم في l'appartement هذه، تكون عندك انا juste t'équiper la cuisine تاعك، تزيد تشري لهنايا la douche ديالك، وحتكون un appartement روعه. هاوليك هادي une chambre اللي يحط فيها كاع الدوزان تاعو. هايليك هادي فيها واحد 12 mètres carrés. هايليك عندنا une fenêtre en aluminium. هايليك la vue تاعنا. هايليك باش تشوفوهم ليك الناس راهم رايحين يقراو à l'aise. زور بلاصة عامرة، انا شفتها من برا بلاصة شابه، شي حاجة luxe mais un quartier ما شاء الله بهاد السومه. هاي ليك نزيد نروحو نشوفو ال sanitaire تاعنا. هاوليك جاي متسع، عندك la porte تاعك هنا، même تزيد تركبها. هاي ليك هنا lavabo ديالك تركبها لهنايا. نزيدو نشوفو la dernière chambre. انا هاد ال chambre عجبتني بزاف، فاش في la vue ديالها. هاي روعه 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 روعه. هاكم la vue تاعها ما شاء الله. انا عجبتني بزاف هاد la chambre. خوتنا العزاز، هذه هي الشقة تاع اليوم F4 في برج البحري اللي فيها 105 mètres carrés، زور 105 متر مربع، en septième étage، بعقد ملكية ودفتر عقاري، les papiers تاعها كاع réglo. عندكم راكم 5 minutes على la ville، زور un endroit ما شاء الله. دوكا ça reste la négociation مع مول الدار على le prix. دوكا انا نحط لكم un prix في العنوان تاع la vidéo، ونزيد نحط لكم ال numéro اللي تقدروا تتصلوا به باش يدير لكم la visite تاع l'appartement، وانتم زيدوا عيطوا له وزيدوا négocier معاه على ال prix، وان شاء الله فيها خير. واللي عنده appartement ولا فيلا او يبيع فيها يبعث لنا في الفايبر ولا في الواتساب ومرحبا به.